شفتوا الحالة اللي وصلت لها هذا الارتسالي، شفتوا الجزء الاول. بغيتكم تنساو كلشي داكشي اللي شفتوه. اليوم غادي نطلعوا ال niveau 29 مليون ديال التعديلات اللي وصلوا ليها، من الهمزة اللي شراو الباب ديال ال A6 غير ب 300 درهم حتى ال kit ديال الكربون كامل كيسوى اكثر من ثمن طوموبيل باش يغلفوها. اليوم غادي نوريكم الاسرار ديال ال suspension وكيفاش غلفنا هذا الوحش بالرمادي كامل باش نوجدوها المعرض اللي كاين في ميريكان سيما. هادشي ماشي غير اصلاح، هادشي هبال او همزه. الجزء الاخير قريبا الاخوان، ولكن هادشي اللي غادي تشوفوه في هذا الجزء الثاني هو اللي غادي يصدمكم. نبداو على بركة الله. شي شاف الجزء الاول ديال ال R6، الطوموبيل كانت accidentée في ظرف 24 ساعة، كان عندهم تحدي باش يصلحوها كاملة، ولكن اللي ما كانوش عارفين الطوموبيل خرجت لهم ثلاثة ديال الاجزاء من التصوير ديال الحلقات. هذا الجزء هذا كيف ما قلت لكم هو اللي غادي يصدمكم. الطوموبيل تقامت عليهم ب 20,000 يورو تقريبا، ما يعادل 21 مليون سنتيم، وشراو كاع les pièces وركبوهم كاملين، وطلعت عليهم الطوموبيل لحد الان ب 26,789 تقريبا 29 مليون سنتيم. ولكن راه مازال ما واجداش ومازال عندهم بزاف ديال الاصلاحات. في الاخر ديال هذا الشهر هذا خصهم يطلعوها لل conteneur، سوا واجدة ولا ما واجداش، وباقي ليهم بزاف ما يصلحوا في الطوموبيل. كيفاش غادي يرجعوها وكيفاش غادي يكونوا موجودين المعرض ديال سيما. بدلوا الباب ديال ال R6 بالباب ديال ال Audi A6 مازوت، تقامت عليهم غير ب 29 اورو تقريبا، ما يعادل 310 درهم مغربية، حيت الباب اللي كان في ال R6 الومنيوم وال A6 ثقيل شوية. واحد منكم قال باللي الباب ديال ال A6 حديد وال R6 بالمغناطيس. نعم جربنا بالمغناطيس، ال A6 الومنيوم ما كيشدش فيه، ولكن كاين الفرق واحد في الزاج ديال الشرجم. في الزاج ديال ال R6 كيبانوا بحال جوج جاجات ملاصقين، وفي ال A6 واحد وغليظ. وباش نحافظوا على التناسق حيدنا الزاج من ال R6 وركبنا فيه الزاج ديال ال A6، حيدنا ال garniture ديال الباب باش نوصلوا للزاج، وحيدنا ال carcasse ديال ال baffle باش تبان لينا الكليبات ديال البلاستيك اللي شادين في الزاج في الماكينة ديال الزاج. دفعنا الطورنوفيس باش نفكوا الكليبات والزاج طلع بوحدو. الزاج ديال ال R6 بزاف منكم قالوا لي في الكومونتيرات علاش في نظركم غادي نركبوا الزاج ال R6 في الجوانات ديالو وخليناه في بلاصتو. بالنسبة les baffles ديال البيبان كانوا ناقصين، واضطرينا نشريو واحد occasion من eBay ب 80 يورو تقريبا، ما يعادل 68 درهم. غاليين شوية حيت Bose، ولكن صوتهم هبيل. كنظن مولاها القديم كان داير les baffles لاهور وحيدهم قبل ما تعرض الطوموبيل في المزاد. المشكل الاخير اللي كان عندهم هو المشكل ديال ال suspension اللور، البومبات ديال البرد ما كانوش راكبين مزيان في المقوصه ديالهم حيت كان الضغط عليهم. وفضلكم لقينا الحل في ال système، دخلنا للوضعيه ديال changement de pneus باش يخوى الضغط. دابا ولاو رطبين ورجعوا لبلاصتهم وسدينا عليهم ب les clips. صلحوا واحد الضربة صغيرة في ال capot بال mastic والحكام. بالنسبة les phares، ال phare ديال اليسر تهرس في الكسيده وحاولنا نديرو ال LED، ولكن الفيشات ماشي بحال بحال، ما فيهم اللي يدير ال codage. دابا شرينا ال phare عادي ب 395 اورو تقريبا 4200 درهم مغربية، ورجعنا les phares d'origine. وحيت ما كانش الوقت للصباغه غيديروا ليها l'habillage، عجبهم اللون الرمادي slate gris، وهذا الشيء غير la base ديال الهبال. جمعنا ال pare-chocs قدامي ودزنا لل capot لي زانات. l'habillage كيبغي الخاطر باش يطلع نقي، داكشي علاش خدا ليهم شوية ديال الوقت. هزينا الطوموبيل في ال pont وبدينا الخدمة بجهاز كارلي، مسحنا كاع les fautes اللي كانوا في الطابلو، وحيدت ديك الميزة ديال ال auto stop start اللي كانت كتعصب بزاف. ودابا جا الوقت تاع المفاجاة، kit ديال GT3 DTM wide body كامل كاربون غيبان واعر مع ال R6، غتولي عريضة 65 مليون في كل جهة. شوفوا هاد spoiler شحال كبير بحال السيارات ديال السباق. الكربون الجودة ديالو ممتازة وخاصو يركب مليمتريس باش يبان واعر بزاف. ركبوا هاد الجناحات اللي كيبانوا بحال شي طبله. كاين بزاف اللي غادي يقول خرجوا على الطوموبيل ديال الاحلام ديالهم، حتى انا كان عندي نفس الراي ديالكم، ولكن ملي ركبوا الكسوة ديال الجناب و les arches وكلشي تجمع بالبولونات، باقي ليهم بزاف ديال calandre وال jantes عراض حتى هما وصاو عليهم. هادشي اللي شتي اليوم راه غير البداية ديال التحول لل R6. الا عجباتك هاد الخدمة هادي دير abonner. وفعل الجرس باش ما يفوتكش الجزء الاخر اللي غادي نكتشفوا فيه النتيجة النهائية اللي غادي تصدمكم. بارطاجيو الفيديو مع صحابك العشاق ديال الهميزات والحديد المليح، وكنشكركم بزاف على مليون مشاهده في ظرف اسبوع في الفيسبوك. الاخوان تلاش التفاعل ديالكم في هذا الفيديو هذا، غادي نلوح لكم الجزء الاخر في ظرف يومين، من هنا 3 ولا 4 ان شاء الله غادي يكون عندكم الجزء الاخر. وتهلاو، وكنشكركم بزاف، احبكم في الله، تهلاو.